فما في حد يزايد على الشعب السوداني. فلذلك يا جماعة أنا أقصر كلامي من هنا، أقول لكم: واحد، محتاجين لوحدة حرية وتغيير. اثنين، محتاجين لفتح هذه الفترة الانتقالية لكل الشعب السوداني لمشاركة بتعاطي لتكوين مؤسسات الآتية. مجلس التشريعي يجب أن يفتح لكل الشعب السوداني. مجلس التشريعي يجب أن يفتح لكل الشعب السوداني. قالوا اليوم حالا يجب أن يفتح اليوم المجلس التشريعي لكل الشعب السوداني، ويؤسس هذا المجلس ويكون هذا المجلس. واحد. نمبر اثنين، المحكمة الدستورية. المحكمة الدستورية يجب أن تقام المحكمة. طيب لموا كمية بتاع الجنجويد ورباطة وقتلة كويس، ودريق هم الناس بالخلا كويس. نردموا لك هذول، نردموا لك بهنا ده. ها كذاب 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 والله كذاب. محكمة دستورية بتاعت شنو؟ انت كذاب يا عمي. لما الجنجويد والرباطة والكيزان كويس، والكيزان والرجرية والدحماء، وجابوا ناس موسى هلال يا ذول كمية بتاعت لغط الليلة، كمية بتاعت لغط كويس. نكمل مني داري سكم بالخلا، مني أركم وناوي داري سكم بالخلا كويس. نكمل له الفيديو حقه ده كويس، نكمل له الفيديو. قالوا اليوم حالا يجب أن يفتح اليوم المجلس التشريعي لكل الشعب السوداني، ويؤسس هذا المجلس ويكون هذا المجلس. واحد. نمبر اثنين، المحكمة الدستورية. شوف داري هم الناس بالخلا كيف. يجب أن تقام المحكمة الدستورية اليوم. نمبر ثلاثة، المحكمة العليا يجب أن تقام المحكمة العليا اليوم. نمبر ثلاثة، مراجعة التعيينات التي تمت ما بعد سقوط نظام الفاصل. مراجعة التعيينات التي تمت في الفترة، هل فعلا تمت إزالة التمكين ولا استبدل التمكين؟ دايرين نعرف. طيب شوف، مني داري هم الناس طبعا بالخلا، مني داري هم الناس بالخلا. داري هم الناس بالخلا يا مني. كذاب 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 يا مني، كذب كاذب. نكمل الفيديو حقه جغم بس الليله. ثلاثة، الدولة دي يجب أن تحكم بالقانون وليس بقانون اللجان. لجنة إزالة التمكين، ما عندنا اللجان ثورية هنا، ليس باللجان التمكين. نعم نحن مع إزالة التمكين، لكن إزالة التمكين يجب أن لا تكون محكمة، يجب أن لا تكون شرطة، يجب أن لا تكون نيابة، يجب أن لا تكون أي شيء. ولذلك أخيرا القانون يجب أن يحكم هذا قانون حكم دولة الجنجويد. يا تو قانون انت بتتكلم فوقه. تتكلم في دولة الجنجويد يعني انت. كده وريني مني اركو مناوي. بتتكلم في دولة بتاع الجنجويد، الرباط، القتل، المجرمين. كويس، وده كله انا هوريكم اللغط ده. مني كذاب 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 مني كذاب. دبلجة حلوة طبعا صح. أول حاجة الكلام ده سببه كله شنو؟ أنا مش كلمتكم 60,000 مرة، قلت لكم مني أركم الناي متفق مع الجنجويد. وتتذكر موسى هلال لما فكوا من السجن، انتوا قاعدين تنسوا، انتوا مشكلتكم بتنسوا. الزول ده مش أول زول
هي دي حركات مسلحة، كويس، يعني أصلا جات لمصالحها الشخصية فقط، رؤساء الحركات المسلحة. نعم في قضية في دارفور، نعم في نازحين ولاجئين، كويس، والناس دي قاموا تجارة بأهلنا، قضايا أهلنا النازحين واللاجئين، ديل تجار، ديل تجار حرب، ديل ما عندهم أي حاجة. زول قتلك واغتصبك وطلع ميتين أبو أهلك وحجرك ملايين من الناس قاعدين في تشاد في السودان، وبيجي بيجي بيسلم انا عيسى والدبوك جاي اصبر لي بس اصبر لي انا منجمك جاي والله جايكم كذا الليله بيد واحد والزول الانفصالي تقول لي الليله لانه انا بفتح شنو؟ بفتح ال الواتساب شويه، كويس، وذاته الشغل ماشي صح. ديل مجرمين وليس الا دايرين يتاجروا بقضايا بتاعت اهلنا وبس، ما في حاجه يا جماعه. وده كله السبب شنو؟ السبب مطامع بتاع الشماليين الصفوه، ده كله سبب مطامعكم. الثوره دي وقت قامت مفروض طوالي يكون في تحول ديمقراطي سلس، يكون في حكومه قوميه قاعدين ننبح لكم 60 مره، لكن انتوا تتحملوا النتائج والمخرجات، والا خد فيها 60 خط تحت، والا تقوموا على السفله زي ما نحن ناس دارفور قمنا على السفله. هؤلاء السفله اللي ما بيمثلونا وما بيمثلوا قضايا النازحين واللاجئين، واختطفوا، شفتها مشاهد بتاع اختطفوا القضايا بتاع النازحين واللاجئين. انتوا برضو يا ايها الشماليين، اسمعوا الكلام ده كويس، شماليين المساكين، كويس، المساكين والمستقلين والقلابه، تقوموا على السفله من ابناء الشمال. ما قمتوا هيتنبلوا سوا. انا مش مره قاعد ادقكم سوا، ادقكم سوا عشان الشغله تمشي كويس، نلطشكم شط، تندقوا كلكم سوا. ده الان شوف الشماليين الصفوه بدا في خصاصه وعفانه ووسخ. وطبعا الناس القدام ديلك الكيزات ديلك ما هيزيدوا للدوله دي حاجه، ولا عندهم مشروع سياسي ولا هيقدموا ولا هياخروا. لكن على حسب ندالتكم وخصاصتكم وعفانتكم ووساختكم، شوف دولة الآن بقت دولة بتاعت شنو؟ دولة جنجويد، دولة كيزان، أصلا ما عندهم نفع، دولة بتاعت رؤساء حركات مسلحة، كويس، اختطفوا المشهد، كويس، اختطفوا الثورة الحقيقية بتاعت دارفور، اختطفوا القضايا بتاع النازحين واللاجئين، نفس اعلان أسفت من اعلان الحرية والتغيير. يا ركوب ويشربوا مويتوا، بلوا ويشربوا مويتوا. رايكم شنو هسي؟ انتوا ماذا انتم فاعلون يا ايها الشماليون المساكين والبسطاء؟ ماذا انتم فاعلون؟ اول حاجه موضوع بتاعت انه انا داير ننفصل ده ما بيهلك. ما عندك انت كمواطن كده تتكلموا كمواطنين كده تقولوا يا اخي دايرين ننفصل، ما في زول بيتبنى لكم الشغله ده. ناسكم اللي قاعدين في المجلس السيادي او خلينا نقول الكيزان من ابناء الشمال هم كلهم مجرمين، ولازم يلتفوا ورا مني ورا جبرين، كويس، ورا طاهر حجر، ورا المهم ورا حميدتي. ما في طريقه. لو دايرين يطردوا الناس دي هم ذاته في الرج. فناسكم ديلك لا بيزيدوا ولا بيقدموا. افهموا كويس يا ايها الشماليين المساكين، والا خد فيها 60 خط هيك هتمشي اريتريا وسوريا زي التجرة اللي وصلونا جو هنا في القضارف ومعسكراتنا القديمه ديك، مش جو في معسكراتهم القديمه ديك المفازة والحواتة، وجو في أبرخم، كويس، وفي خشم الجربة وأم قلجة وبتاع القضارف، مش من معسكراتهم وكركورة، مش راجعوا في معسكراتهم القديمة دي. الله تبقج انت من هنا تمشي هناك. يمكن انت قبل كده ما مشيت القضارف عشان تعرف الطريق عشان تقدر تخش اثيوبيا. والله الشوك سايف في الوطيط يعطل رجولك تكون قاعد لون الجنجبيل يجي يقول له اوي ما في ود خالتي ولا ود حببتي ولا ود جدي. المهم في ناس سمعوا كلامي، في ناس من ابناء الشمال قالوا هوي ما في تاني ود خالتي ولا ود حببتي ولا ود امي. علي الايمان امس في لايف ناري جغم لك للانفصالي، يخمى لك يا اخ، يخمى لك يا اخ. ما هو ده الشغل اللي انا دايره ذاته. حوريكم هسي فيه سكرين شوت صغيره جغموا لك جغم. تعرفوا الجغم انجغم، وانا متاكد واثق تمام المحزره اللي حصلت الليله دي، كويس، وكميه من هؤلاء الرجل والدحمه مني وامثال جبرين وامثال موسى هلال واتباعه وامثال الكيزان، كويس، والرجل والدحمه. الحاجه اللي حصل ده ابناء الشمال الليله مسكهم ضغط وسكري وجاقري عدل،
الشوية انا هقفل اللايف وهنشاهد. طبعا ابو رهف ده بياخد اوردرات من جوا هيجيبها لنا نظيفه، انا ذاتي بشاهد لابو رهف، تحياتنا له، بيتفق مع ابو رهف 50%. المهم كويس، المشهد اللي الليله شافوه ده اتاكدوا تاكيد تماما انه الدوله دوله جنجويد، ولا ذاته مني ذاته ما هو في ضنب الجنجويد، مني منو ولا جبرين منو ولا الكيزان هم منو، تهد جزم الجنجويد، تهد جزم القتله والجنجويد والرباطه، دي دوله بتاعت الجنجويد ناخد فيها 15 خطين. نرجع لصاحبي الانفصالي مفتكر نفسه هو بيتكلم، وابناء الشمال ابناء الشمال المساكين بيسكتوا له في الموضوع ده، بيسكتوا في الموضوع ده. لا، ابناء الشمال ذاته بيقوا شنو؟ اذكياء، بيقوا اذكياء، جزء منهم الماء مهذبين النضاف كويس، قالوا لازم يتم شفت حرق دور الاحزاب الكرتونيه، لازم يتم حرقها.